السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نكون لكم لي ديمونستراسيون ديال ريغريسيون لينيير مولتيبل. من بعد في ذاك الحصه ما درت لكم التفكيك ديال داك اشابو، يعني قلت لكم شنو هي اشابو، شنو هي اكس، شنو هي اكس بريم اكس، يعني كدير الجداء د الماتريس يعني بالعلاقات. دابا اليوم ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم الكماله وغادي نحاول نعطيكم شويه ليسبيرونس ديال اشابو باش نبين واش اشابو فعلا ايطان استيماتور سون بيي دو ا ولا لا. مي قبل بطبيعه الحال نعطيكم واحد لي دو ديمونستراسيون غادي تحتاجوهم من بعد، يعني في التعويض ديال لي زوتر ديمونستراسيون، يعني شي مرتبط بشي اللي هما. انا ديجا في الريغريسيون لينيير سامبل شنو قلت لكم على ا زيرو شابو او لا كونستانت د لا دروات شحال كيساوي. اذا ا زيرو شابو قلنا كيساوي هي y بار ناقص ا شابو اكس بار، ياك؟ مي هنايا يعني في الريغريسيون لينيير مولتيبل اذا قلنا ما كتكونش عندي ان سول بونت مي كيكون عندي بليزيور بونت، يعني غتكون عندي ا شابو اكس ا بار بلس ا دو شابو اكس دو بار بلس ا بي شابو اكس بي بار. ça veut dire عندي بليزيور بونت، اذا هنا تولي عندي بليزيور مويان اريثميتيك بالنسبه لاكس بار. اما y بار عندي ان سول، ça veut dire عندي ان سول y اي ان سول كونسوماسيون. مزيان، اذا شنو هي؟ وعندي ان سول كونستانت اللي ا زيرو شابو ايت ايغال، هنا كندخل ناقص كتولي y بار ناقص ا شابو اكس ا بار ناقص ا د شابو اكس دو بار ناقص ا بي شابو اكس بي بار. دونك انا بغيت y بار هنايا، اذا هاد الناقصات غنردهم هنايا بالبلس، يعني غتولي y بار ايت ايغال هي ا زيرو شابو بلس ا شابو اكس ا بار بلس ا دو شابو اكس دو بار بلس ا بي شابو اكس بي بار. دونك الا قالك بين ان y بار هي هادي، دونك هاكي كدير تبينها بهاد الطريقه. مزيان، هادي علاش انا عطيتها لكم حيت تحتاجوها في التعويض ديال واحد الديمونستراسيون نديرو لكم من بعد ان شاء الله. دونك هادي خاصكم تكونوا عارفينها مزيان. كذلك اللي غنكونوا عارفين هو ديجا انا قلت لكم بان ا شابو هي اكس بريم x à la puissance moins a x prime y، ياك بالديمونستراسيون لقينا هذه هي ا شابو. اذا y ديجا قلنا هي x a plus e، هي بالديمونستراسيون لقيناها، يعني كوريسبون ا شابو هي x prime x moins a x prime وهذا نعوضوها ب x a plus e، يعني راني ديجا لقيتها في لا دروا دو ريغريسيون هي x فوا a plus e. اذا كوريسبون ا شابو هنا كنشر، يعني كندير x prime x moins a x prime x a، يعني كنشر هذه كلها، يعني كندير x بريم x moins a x بريم x a x بريم x a. اذا قلنا بلس هي بلس x بريم x moins a x بريم e x بريم x moins a x بريم e، يعني ما درت والو انني نشرت، درنا x بريم x moins a x بريم فوا x a بلس x بريم x moins a x بريم فوا e. دونك هي هادي، دونك درت النشر. اذا شنو هي اكس بريم اكس موانزا في اكس بريم اكس ا؟ اذا هادي ا شابو ايت ايغال هي اكس بريم اكس موانزا. اذا قلنا وهادي اكس بريم اكس، دونك شنو هي اكس بريم اكس موانزا؟ هي نورمالمون القلوب ديالها هي 1 على اكس بريم اكس، اذا نورمالمون هادي هي 1 على اكس بريم اكس فوا اكس بريم اكس، وعندي ا بلس هنا عندي اكس بريم اكس موانزا اكس بريم او. دونك 1 على اكس بريم اكس فوا اكس بريم اكس مشات 1 هي اي اي ماتريس ايدونتيتي اي، حيت في لي ماتريس كنعتبرهاش 1 كنعتبرها اي، ودونك اي فوا ا هي ا، يعني لا ماتريس ايدونتيتي 1 0 جوسكا 0 0 1 جوسكا 0 0 0 جوسكا ا، هذه ا اي ماتريس ايدونتيتي. الا ضربتها في واحد الحاجه كتعطيني نفسها، بحال تما في الديمونستراسيون ديال سيغما او كاري د لبسيلون اللي ضربتها في اي عطاتني سيغما كاري د لبسيلون، سي لا ميم. اذا اي فوا ا هي ا، يعني ا شابو هي ا زائد اكس بريم اكس موانزا x بريم او. ديجا انا x بريم او راني درت لكم الديمونستراسيون ديالها، قلت لكم هي صفر. ديجا قلت لكم الاكس بريم او الديمونستراسيون، ديجا رجعوا لي فيديو اللي قبل قلت لكم هو صفر، يعني x بريم x موانزا فوا صفر هو صفر، يعني ا شابو كتساوي ا، يعني نورمالمون ا شابو غادي تكون كتساوي ا. مي انا بيان سور هنايا ما غاديش ندير لها هذه صفر فوا وغادي نقول ا شابو هي ا، نورمالمون غنخليها هكا، يعني غنخليها ا بلس اكس بريم اكس على بويسونس موانزا اكس بريم او. اما الا عوضت هنا اكس بريم او بزيرو يعني غتعطي ا شابو يا ا. اذا الا دخلت هنا ليسبيرونس د ا شابو غتعطيني هي ليسبيرونس ديال ا، وليسبيرونس ديال ا ليسبيرونس ديال واحد الكونستانت هو ا، يعني ليسبيرونس د ا شابو هو ا، يعني ا شابو ايت ان استيماتور سون بيي دو ا. فعلا ا شابو ايت ان استيماتور سون بيي دو ا. علاش انا درت هادي؟ باش مين ندخل ليسبيرونس على ا شابو تعطيني سون بيي،
هذا هو دونك انا غنخليها هكا وندخل ليسبيرونس على هذه كامله، ما تجيش وتعوض هنا اكسبريم او بزيرو. واخا دونك غادي نكملوا. دابا غادي نجيو غادي ندخل ليسبيرونس على ا شابو. اذا ليسبيرونس على ا شابو اذا غندخلها على ا بلس اكسبريم اكس موان زا اكسبريم او. اذا الا ليسبيرونس دخلت على ا شابو حتى هنا ندخل عليها ليسبيرونس. اذا كوريسبون ليسبيرونس ديال ا شابو ايت ايغال. اذا هذه كنقسمها ليسبيرونس ديال اكس بلس ايغريك هي ليسبيرونس اكس بلس ليسبيرونس ايغريك هي ليسبيرونس ا بلس ليسبيرونس ديال اكسبريم اكس موان زا اكسبريم او. دونك ليسبيرونس ديال ا هي ا، يعني ليسبيرونس ديال ا شابو هي ا بلس. اذا وهذه غنخرج هذه كلها كونستانت، يعني ليسبيرونس ديال ا اكس هي ا ليسبيرونس اكس، يعني غادي ندير اكس بريم اكس موان زا اكس بريم ليسبيرونس ديال او. وغادي نجي وغادي ندير ليسبيرونس ديال ا شابو هي ا بلس اكس بريم اكس موان زا اكس بريم، وليسبيرونس دو ديجا في الريغريسيون لينيير قلت لكم هي صفر، اذا هي فوا صفر. اذا هذه مشات، يعني ليسبيرونس ديال ا شابو هي ا، هي اللي قلت لكم. اذا دونك ا شابو راه ايت ان استيماتور سون بيي، واصلا خاصها تكون سون بيي، يعني هذه القاعده راه في ليسبيرونس دو ا شابو كقاعده هي ا. اي انا عطيتكم لا ديمونستراسيون ديالها فعلا راها سون بيي. سون بيي دو كوا دو ا، يعني راها سون بيي. دابا كار هنا غنمونطريكم علاش ليسبيرونس دو قلت لكم هي صفر. اذا هنا قلت لكم ديجا ان اكس ا اكس بريم اكس ا شابو هي اكس بريم ايغريك، هي بالديمونستراسيون دو لا ديريفي، يعني في لي فيديو اللي قبل، يعني هذاك الشيء متفق، ما يمكنلكمش تشوفوا لي هذا الفيديو ما شفتونيش اللي قبل باش تكونوا متفقين. اذا هذه قلت لكم هي اكس بريم ايغريك. اذا هنايا غادي نجي وندخل عليها ليسبيرونس. اذا انا دخلت ليسبيرونس على هذه اكس بريم اكس ا شابو، غندخل ليسبيرونس على اكس بريم ايغريك. اذا هذه اكس بريم اكس غنخرجها كونستون، غتبقى ليسبيرونس ديال ا شابو هي ليسبيرونس ديال اكس بريم ايغريك. بيان سور ليسبيرونس ا شابو اصلا قاعده عندي هي ا، بلا ما نبينها راه عندي ليسبيرونس ا شابو خاصها تكون هي ا اوبليجي باش يكون سون بيي، يعني هاد ليسبيرونس ا شابو هي ا هي اكس بريم اكس ا ايت ايغال. هنا اكس بريم غنخرج على ليسبيرونس تبقى ليسبيرونس ديال ايغريك، و ايغريك غنعوضها باكس ا بلس او، يعني اكس بريم اكس ا هي اكس بريم فوا ليسبيرونس ديال اكس ا بلس او، حيت ايغريك هي اكس ا بلس او، يعني غير كنعوض بداك لي ديمونستراسيون اللي درت قبل، يعني اكس بريم اكس ا هي اكس بريم فوا. اذا هذه هي ليسبيرونس ديال اكس ا بلس ليسبيرونس ديال او. اذا يعني اكس بريم اكس ا ايت ايغال. اذا هنا كنشا كتولي اكس بريم ليسبيرونس ديال اكس ا بلس اكس بريم ليسبيرونس ديال او، يعني فقط جيت ونشرت. اذا يعني اكس بريم اكس ا ايت ايغال هنا اكس بريم ليسبيرونس ديال اكس ا، يعني ليسبيرونس ديال الكونستانت هو الكونستانت، يعني هو اكس ا مشات ليسبيرونس بلس اكس بريم ليسبيرونس ديال او. اذا هذه غتبقى غتمشي لهنا غتولي اكس بريم اكس ا ناقص اكس بريم اكس ا كتساوي اكس بريم ليسبيرونس دو او، يعني اكس بريم ليسبيرونس دو ايت ايغال ا زيرو. اذا شنو هي ليسبيرونس ديال او؟ هي زيرو سور اكس بريم هي زيرو. ها علاش قلت بان ليسبيرونس ديال ليبسيلون هي صفر. شتي كلشي كنعطيكم لا ديمونستراسيون ديالو منين جا وعلاش وكيفاش، كل حاجه كنعطيكم لا جيستيفيكاسيون ديالها الا ما بغيتوش تفهموا. دونك هذه ليسبيرونس. دابا ندخل لا فاريونس هنا باش نبين لكم علاش قلت لكم لا فاريون ديال ا شابو ايت ايغال داك العلاقه اللي عطيتكم هي اوميغا ا شابو اللي هي سيغما كاري ليبسيلون فوا اكس بريم اكس موان زا، يعني هذه كنت عطيتها لكم في العلاقات، دابا نبينها لكم. اذا لا فاريون د ا شابو، اذا ا شابو قلنا هي ا زائد اكس بريم اكس موان زا اكس بريم او، هي هذه. دونك كنجيو كنعوض يعني لا فاريون ا شابو. اذا في اكس بلس ايغريك هي في اكس بلس في ايغريك، هي لا فاريون ديال ا بلس لا فاريون ديال اكس بريم اكس موان زا اكس بريم او. الفاريون ديال الكونستانت هو صفر، يعني 0 بلس لا فاريونس اكس بريم اكس موان زا اكس بريم او. اذا تبقى لا فاريونس اكس بريم اكس موان زا اكس بريم او. اذا هنا العلاقه في الريغريسيون لينيير سامبل كنا قلت لكم الفاريون ديال ا اكس كعلاقه هي ا او كاري فوا في اكس، صافي دير عندي دي شيفر، مي هنايا عندي لي ماتريس كنخدم بالماتريس، شتيها بالماتريس لي زيكس لي ماتريس. اذا الماتريس كتكون الفاريونس ديال واحد الماتريس ام فوا اكس هي ترانسبوزي ديال داك لا ماتريس فوا داك لا ماتريس فوا لا فاريون ديال اكس. غير هنا هادي خرجتها بالاو كاري، هنا كندير ترانسبوزي فوا الماتريس فعوض الاو كاري. هذه قاعده، الا كانت الفاريون ديال ا اكس هي ا او كاري فوا في اكس، يعني ا فوا في اكس،
فهنا لا فاريون ديال الماتريس فوا اكس هي ترانسبوزي ديال الماتريس كنضربها في داك لا ماتريس وعاد كندير لا فاريون ديال الفاريابل. اذا هنايا شكون اللي عندي كونستانت وشكون اللي عندي فاريابل؟ بيان سور لي فاريابل هو داك او، يعني هو اللي غنخليه قلب الفاريونس، واللي كونستانت هو اكس بريم اكس موان زا اكس بريم. اذا هذا كله غندير له ترانسبوزي وغنضربو في نفسه عاود. دونك هادشي اللي غادي ندير، يعني اتيغال غادي ندير اكس بريم اكس موان زا اكس بريم الكل بريم، يعني ترانسبوزي، ها هي ترانسبوزي الماتريس فوا لا ماتريس نفسها اللي هي اكس بريم اكس موان زا اكس بريم لا فاريونس ديال او، وعاد نخلي الفاريابل اللي هو لا فاريونس ديال او، يعني ما درت والو كانني درت العلاقه. مزيان. دونك ترانسبوزي هذه الجداء كندير العكس، يعني اكس بريم نديرها ترانسبوزي غتولي اكس بريم بريم، وترانسبوزي هذا ترانسبوزي هي نفسها فوا عاد غادي ندير اكس بريم اكس موان زا ندير لها حتى هي ترانسبوزي، هذه خلاص نخليها اكس بريم اكس موان زا اكس بريم لا فاريونس ديال او. اذا اكس بريم بريم ولات اكس بريم اكس موان زا بريم. شنو هي هذه؟ هي واحد على اكس بريم اكس بريم. اذا هذه هي المقلوب ديال ان سور اكس بريم اكس، وهذه غادي ندير لها ترانسبوزي ونخلي هاد اكس بريم اكس موان زا اكس بريم، وعاد عندي لا فاريونس ديال او. مزيان. دونك هنايا غادي تبقى اكس فوا ان سور اكس بريم اكس بريم. شنو قلت لكم على ترانسبوزي ديال اكس بريم اكس؟ ديجا قلت لكم هي نفسها، حيت ايتي ماتريس سيميتريك راني عطيتها لكم في داك الفيديو. اكس بريم بريم هي اكس بريم اكس بريم بريم هي اكس بريم اكس، هي نفسها. دونك مزيان. اذا هذا نخليها هي هذيك اكس بريم اكس موان زا اكس بريم فوا لا فاريونس ديال او. مزيان. ايتيغال اذا هذه اكس هذه هي نفسها تولي هي ان سور اكس بريم اكس، حيت الا جيت درت بالعكس يعني ترانسبوزي ديال اكس بريم وهذه اكس بريم بريم غتعطي اكس بريم اكس، هي هذه هي نفسها. راني ديجا مونطريتها لكم قلت لكم ايتين ماتريس سيميتريك. اذا هذه وهذه اكس بريم اكس موان زا فوا اكس بريم لا فاريونس ديال او فوا اكس بريم لا فاريون ديال او. دونك هذه غادي ترجع هنا غتولي هي اكس بريم اكس، هذه رجعت هنا بالجداء ولات اكس بريم اكس فوا ان سور اكس بريم اكس. دونك هذه مشات مع هذه واحد، وهذه بقات اكس بريم اكس موان زا فوا لا فاريونس ديال او. دونك هذه مشات اي اون ماتريس ايدونتيتي اي، و اي فوا اكس بريم اكس موان زا في او هي اكس بريم اكس موان زا في او، حيت هذيك لا ماتريس اي راه هي واحد. دونك غادي تبقى هي اكس بريم اكس موان زا فوا لا فاريون دو او، ولا فاريونس ديال ليبسيلون ديجا هي سيغما كاري د ليبسيلون، ديجا راني وريتها بينتها لكم في الديمونستراسيون في الاول، يعني اكس بريم اكس موان زا فوا سيغما كاري د ليبسيلون. هنا بينت لكم لا فاريون د اشابو هي هاد العلاقه. هذه الاولى او نقدر نخدمتها بهذه، هذه العلاقه الاولى يمكن نخدمتها بهذه لا فاريون د اشابو. ديجا اشابو قلت لكم هي اكس بريم اكس موان زا اكس بريم ايغريك، هذه علاقه يمكن ندير بها. دونك هذه غادي تخرج بالترانسبوزي، يعني العلاقه ديال الفاريونس هذه هي الفاريابل، يعني اكس بريم اكس موان زا اكس بريم بريم اكس بريم اكس موان زا اكس بريم، يعني ترانسبوزي ديال الماتريس فوا لا ماتريس فوا لا فاريونس ديال ايغريك. دونك هذه ديجا بينتها غتعطي اكس بريم اكس موان زا، ها هي ديجا راني درت لا ترانسبوزي عطات اكس ان سور اكس بريم اي اكس الكل بريم اكس بريم اكس موان زا اكس بريم. دونك عطاتني هذه مشات مع هذه بقات اكس بريم اكس موان زا، يعني غتبقى اكس بريم اكس موان زا. دونك غتبقى اكس بريم اكس على بويسونس موان زا فوا لا فاريونس ايغريك. اذا اكس بريم اكس موان زا لا فاريونس ايغريك هي الفاريونس ديال اكس ا بلس او، هي لا فاريون ديال اكس ا بلس او. دونك y كنعوضها باكس ا بلس او. اذا هذه اكس بريم اكس موان زا فوا لا فاريون ديال اكس ا بلس لا فاريونس ديال او، هذه صفر، الفاريون ديال الكونستانت هي صفر، يعني غتبقى اكس بريم اكس موان زا فوا لا فاريونس ديال او اللي هي اكس بريم اكس موان زا فوا سيغما كاري د ليبسيلون. يعني سوا خدمتو بهذه سوا خدمتو بهذه لا ميم ديمونستراسيون كتعطيكم. هذه بالنسبه لي زيسبيرونس او لا فاريونس. اذا بينت بان اشابو ايطالي سيماتور سون بي دو ا، كذلك بينت بلا فاريونس بان لا فاريونس اشابو هي اكس بريم اكس موان زا سيغما كاري د ليبسيلون، وهذه هي اوميغا اشابو، وهذه هي اوميغا اشابو اللي هي واحد لا ماتريس د الفاريونس والكوفاريونس. يعني كنديرو لا فاريونس ديال ا زيرو شابو covariance à 0 chapeau à A chapeau jusqu'à covariance à 0 chapeau à P chapeau. كنديرو نعاود ثاني covariance
AA chapeau, A0 chapeau. Variance ديال AA chapeau jusqu'à covariance ديال AA chapeau, AP chapeau. Jusqu'à كنديرو هنا الكوفاريونس ديال AP chapeau, A0 chapeau. هنا الكوفاريونس ديال AP chapeau, AA chapeau jusqu'à la variance ديال AP chapeau. إذا ها هو الدياغونال ديال الفاريونس. ها هو لا فاريون ديال AA chapeau اللي هي سيغما كاري ديال AA chapeau, سيغما كاري ديال A2 chapeau jusqu'à سيغما كاري او لا فاريون ديال AP chapeau اللي هي هذا هو الدياغونال. يعني الا قبت سيغما كاري وضربتها في هاد اكس بريم اكس موان زا غيعطيني واحد الدياغونال. هذا هو الدياغونال ديال لي فاريونس. شتيهم حنا لقيناهم بلا ماتريس. هذه لا ماتريس ديال لا فاريونس والكوفاريونس. دابا غادي نديرو ليسبيرونس ديال لا سوم او اي او كاري. غادي نديرو ليسبيرونس ديال لا او بريم او. اذا شنو هي ليسبيرونس ديال او بريم او؟ غادي نشوفوا ليسبيرونس دو بريم او عاوتاني شنو غادي تعطيني باش نبين بان سيغما كاري ديال بسيلون شابو ايطاني سيما تورسون بيين دو سيغما كاري حتى هي. اذا ليسبيرونس ديال او بريم او اذا ديجا هي ليسبيرونس ديال لا سوم او او كاري. ديجا بالتفكيك قلت لكم بان او بريم او هي لا سوم او او كاري. رجعوا لي فيديو الاولى ديال لي ديمونستراسيون. دونك وهذه هي ليسبيرونس ديال لا سوم y اي موان y شابو اي او كاري حيت الغيزيدو هي y اي موان y شابو اي. كنخدموا بالعلاقات. دونك اذا هذه شنو هي؟ شنو غادي ندير؟ اذا هذه ديجا عاوتاني لا سوم ديال y اي موان y شابو اي او كاري في الريغريسيون لينيير سامبل. باش قلت لكم هنا راه مرتبطين قلت لكم بينتها لكم هي لا سوم y اي او كاري موان لا سوم y شابو اي او كاري. راني كنت بينتها لكم فرقتها لكم. لا سوم ديال y اي موان y شابو اي الكل او كاري يعني بالمتطابقه متطابقه لها مع رقم جوج. بينتها لكم هي لا سوم y اي او كاري ناقص لا سوم y شابو اي او كاري. هنا ليسبيرونس ديال x موان y هي ليسبيرونس x موان ليسبيرونس y. هي ليسبيرونس ديال لا سوم y اي او كاري موان ليسبيرونس ديال لا سوم y شابو اي او كاري. اذا لا سوم يخرجوا على لي زيسبيرونس غتولي لا سوم ديال ليسبيرونس y اي او كاري موان لا سوم ديال ليسبيرونس فتح القوس ديال y شابو اي او كاري. لا سوم ديال ليسبيرونس ديال y شابو اي او كاري. دونك هكا. دونك فقط خرجت لا سوم على ليسبيرونس. هنا عندي واحد العلاقه افيك في البروبابيليتي. كنت قريتو واحد العلاقه ديال لا فاريونس x كتساوي هي ليسبيرونس ديال x او كاري في لا فاريابل الياتوار ديسكريت. كنت قريتو في البروبابيليتي بان لا فاريونس x هي ليسبيرونس x او كاري مو ليسبيرونس ديال x الكل او كاري. هذه كنا قريناها في البروبا. يعني كوريسبون نخرج ليسبيرونس ديال x او كاري غتعطيني هي لا فاريون ديال x بلس ليسبيرونس ديال x الكل او كاري. دونك هذه نطبقها هنا حيت هذه ليسبيرونس ديال y اي او كاري و y شابو اي او كاري راه دايره بحال ليسبيرونس ديال x او كاري شي بحالها. اذا هذا نعوضوها بلا فاريونس بلس ليسبيرونس ديال x الكل او كاري. يعني هنا لا سون كنخليه كنردها هي لا فاريونس ديال x اللي هي y اي بلس ليسبيرونس ديال y الكل او كاري. حيت هنا x عندي هنا هي y وهنا x عندي هي y شابو. دونك هادشي اللي كندير. نكمل. دونك كنكمل. اذا كنجي كندير هنايا لا سوم لا فاريونس y اي بلس ليسبيرونس ديال y اي الكل او كاري. يعني طبقتي داك العلاقات البروبا ناقص فتح القوس لا سوم عاوتاني ديال لا فاريونس ديال y شابو اي بلس ليسبيرونس ديال y شابو اي الكل او كاري. دونك ما درت والو انني عوضت. اذا هنايا هذه كلها داخله في لا سوم. اذا هنا كنقسم لي زاسوم يعني كنرد لا سوم لا فاريونس y اي بلس لا سوم ديال ليسبيرونس ديال y اي الكل او كاري. هنا الناقص كندخلها على لي زاسوم ناقص على القوس يعني كتولي ناقص لا سوم ديال لا فاريونس y شابو اي ناقص مع الزائد كتولي ناقص لا سوم ديال ليسبيرونس ديال y شابو اي الكل او كاري. دونك هذه هي. اذا افيك ديجا بالديمونستراسيون عاوتاني بينت في الريغريسيون لينيير سامبل. باش نكون داغون غير تشوفوا الشابيتر واحد ولي ديمونستراسيون ديال عاد تجيو تشوفوا هذا الشيء. قلنا y بار هي y شابو بار يعني لقينا بان y هي y شابو. هذه علاقه مونطريناها في الريغريسيون لينيير سامبل. دونك كنجيو نعوضوا y اي ب y شابو يعني غتولي اتيغال هي لا سوم د لا فاريونس y اي بلس لا سوم ديال ليسبيرون ديال y اي الكل او كاري ناقص
لا سون د الفاريونس ديال y شابو اي ناقص لا سون د ليسبيرونس ديال y اي الكل او كاري. لاحظ بان y شابو عوضناها ب y اي سافو دير y اي هي y شابو اي. بالديمونستراسيون لقيناها ليغاليتي. دونك دابا هاد بليس غتمشي مع الموا مشات، شنو بقى؟ غتبقى هي لا سون د الفاريونس ديال y اي ناقص لا سون د الفاريونس ديال y شابو اي. دونك هذه هي اللي بقات. اذا y هنا هي x a plus e بالماتريس كنعوض هي لا فاريونس ديال x a plus e ناقص لا سون د الفاريونس ديال x a شابو. y شابو هي x a شابو، يعني غير كنعوض بالعلاقات. اذا هذه هي لا سون كنخليها، هذه كنردها هي لا فاريون ديال x a بلس لا فاريونس ديال e غير قسمت هنايا ناقص لا سوم هنايا لا فاريونس ديال هنا شنو قلت لكم ديال اكس ا شابو. شكون اللي عندي لي فاريابل هو ا شابو، حيت الفاريون ديال ا شابو لقيتها في الديمونستراسيون ديجا. يعني ا شابو هي الفاريابل، اذا الكونستانت كيخرج يعني الفاريون ديال الماتريس فوا ا شابو الفاريابل كندير ترانسبوزي فوا لا ماتريس ديالها. ترانسبوزي يعني اكسبريم اللي هي ترانسبوزي هي اكسبريم فوا الماتريس اللي هي اكس لا فاريون ديال ا شابو. هاي هاكا مزيان. دونك هادي لا فاريونس اكس ا الفاريون ديال الكونستانت هو صفر مشى، بقى لا فاريون دو او غتبقى هنا لا سون ديال الفاريون ديال او ناقص هادي اكسبريم اكس كتخرج على لا سون كتبقى هنا لا سون ديال الفاريون ديال ا شابو. مزيان. اذا هادي هي لا سون ديال سيغما كاري د ليبسيلون ناقص اكسبريم اكس لا سون ولا فاريون ديال ا شابو. شنو هي لا فاريون ا شابو؟ هي سيغما كاري د ليبسيلون في اكسبريم اكس على بويسونس موان زا. بالديمونستراسيون لقيتها هي هادي، كنعوض داكشي اللي لقيتو في الديمونستراسيون. اذا اكسبريم اكس موان زا تخرج على لا سون حتى هي غتولي هي لا سون د سيغما كاري د ليبسيلون ناقص اكسبريم اكس فوا اكسبريم اكس موان زا. وشنو هي اكسبريم اكس موان زا؟ هي واحد على اكسبريم اكس، واحد على اكسبريم اكس. في اكسبريم اكس هي ماتريس ايدونتيتي اي، و اي هي واحد يعني واحد مشات، وبقات هنا لا سون د سيغما كاري د ليبسيلون. اذا هذه مشات غتبقى لا سون لا سون ديال سيغما كاري د ليبسيلون ناقص هذه مع هذه مشات واحد، بقات لا سون ديال سيغما كاري د ليبسيلون. بزاف يقولوا لي هذه صفر، لا غلط. اذا هنا شنو غادي ندير؟ هذه غادي تكون هي سيغما كاري د ليبسيلون بلس سيغما كاري د ليبسيلون غادي نعتبرها ان فوا ناقص هذه سيغما كاري د ليبسيلون بلس سيغما كاري د ليبسيلون كتعاود بي فوا ولا بي موان زا فوا. هنا فين غادي نجي انا غادي نقول لك سوا غادي تعتبرها بي فوا. الا كنت غادي تعتبر بي هو لو نومبر دي كوا، هو لو نومبر دي زيكس، شحال من اكس عندي في داك الريغريسيون او في داك لا دروات. مي فوقاش غادي تعتبرها بي موان زا فوا؟ الا كنت غادي تعتبر هاد بي هو لو نومبر دي كويفيسيون. شحال من كويفيسيون عندي؟ مثلا عندي ا 0 وعندي ا اي ا 2، يعني عندي دو بونط وعندي اون سول كونستون د لا دروات، يعني ثلاثه. يعني الا كنت تعتبر بي هو لو نومبر دي كويفيسيون فغادي تعتبر هذه بي موان زا فوا. الا كنت غادي تعتبر بي هو لو نومبر دي زيك شحال من اكس غتعتبر هذه بي فوا. يعني غادي تولي شنو هي هذه؟ غتولي هنا ان فوا، يعني ان فوا سيغما كاري د ليبسيلون ناقص هذه بي موان زا فوا سيغما كاري د ليبسيلون ولا بي فوا سيغما كاري د ليبسيلون على حسب انت واش بي غتعتبرها هي لو نومبر دي زيكس ولا لو نومبر دي كويفيسيون. وهنا كنعمل بسيغما كاري د ليبسيلون غتعطيني ان موان بي موان زا. هاي ان موان بي موان زا يعني كنعمل بها، يعني غتعطيني ان موان بي موان زا ولا ان موان بي. اذا هنا لقيت بان ليسبيرون ديال او بريم او هي ان موان بي موان زا ولا ان موان بي على حسب بي واش لو نومبر دي كويفيسيون لو نومبر دي زيكس فوا سيغما كاري ديال ليبسيلون. هذه انا بينت لكم كذلك العلاقه د لا فاريون د ليبسيلون شابو اللي هي سيغما كاري د ليبسيلون شابو بان هي لا سون كاري ريزيدوال على ان موان بي. نورمالمون هذه الا بغيت نخرج سيغما كاري د ليبسيلون شابو الا بغيت نخرجها غتعطيني هي ليسبيرونس ديال او بريم او على ياش على ان موان بي موان زا ولا ان موان بي. و ليسبيرونس ديال او بريم و ليسبيرونس ديال او بريم او هي ليسبيرونس ديال لا سوم او اي او كاري على ان موان بي موان زا. و ليسبيرونس ديال لا سوم او اي او كاري هي لا سوم او اي او كاري، هي لا سوم او اي او كاري على ان موان بي موان زا، حيت ليسبيرونس ديال الكونستانت هو الكونستانت. داكور. اذا وهذه هي لا سوم كاري ريزيدوال على ان موان بي موان زا ولا ان موان بي. هنا بينت سيغما كاري د ليبسيلون شابو. يمكن لي هذه ندخل عليها ليسبيرونس، يعني باش نبين واش سيغما كاري د ليبسيلون شابو ايطاني استيماتور سون بي دو سيغما كاري د ليبسيلون. اذا انا بغيت ندخل ليسبيرونس على هذه غندخل ليسبيرونس تاع على هذه لا سون كاري ريزيدوال على ان موان بي موان زا اللي لقيتها بالديمونستراسيون. اذا قلنا يعني هذه غتخرج يعني كونستانت 1 sur 1 بي بوان موان زا ولا ان موان بي فوا ليسبيرون ديال لا سون كاري ريزيدوال. ولا سون ليسبيرون د لا سون كاري ريزيدوال هي كتساوي
هي 1 sur n moins p moins a ولا n moins p fois l'espérance ديال e prime e حيت لا سون كاري ريزيديال هي e prime e اللي هي لا سوم e au carré وهذه ديجا لقيتها يعني 1 sur n moins p moins بون و l'espérance ديال e prime e راكم ديجا لقيتوها ها هي لقيناها هنايا هي n moins p moins a fois سيغما كاري د ليبسيلون اذا نعوضوها هنا n moins p moins a ولا n moins p fois سيغما كاري د ليبسيلون دونك هذه مشات مع هذه شنو بقات سيغما كاري د ليبسيلون إذا هنا بينت بأن فعلا ليسبيرون ديال سيغما كاري د ليبسيلون شابو كتساوي سيغما كاري د ليبسيلون دونك سيغما كاري د ليبسيلون شابو est un estimateur sans biais de سيغما كاري د ليبسيلون يعني كل حاجه درتها الا وعطيتكم لا جيستيفيكاسيون ديالها كل حاجه عطيتكم منين جات وكيفاش وعلاش دونك هذه دابا الا قالك بين بان سيغما كاري د ليبسيلون est un estimateur sans biais de سيغما كاري د ليبسيلون داك علاش انا درت لكم ليسبيرونس ديال او بريم او ليسبيرونس ديال لا سون او اي او كاري ديال لا سون كاري ريزيدويل داكور دونك مزيان دابا من بعد ما بينا سيغما كاري د ليبسيلون est un estimateur sans biais de سيغما كاري د ليبسيلون نبين دابا بان y شابو بريم y شابو هي y شابو بريم y اللي هي هذه هي لا سون كاري اكسبليكي قاعده هي لا سون كاري اكسبليكي اذا غادي ندير نبينها اذا غادي نجي نقول لكم y شابو y شابو y شابو بريم y شابو تقرا كوا y شابو العلاقه ديالها هي x ا شابو لقيتها في الديمونستراسيون في الاول كندير لها ترانسبوزي فوا x ا شابو ياك هاد ترانسبوزي د الجداء هو العكس يعني ا شابو بريم x بريم فوا x ا شابو ا شابو x بريم x ا شابو ا شابو ديجا بالديمونستراسيون لقيتها x هي x بريم x موان ا x بريم y مزيان دونك شنو كنديرو هنايا اذا لاحظ هنا x بريم x وهنا x بريم x موان ا و x بريم x موان ا قلت لكم هي 1 على x بريم x اذا x بريم x في 1 sur x بريم x هي ماتريس ايدونتيتي اي 1 0 0 0 1 0 0 0 1 اذا هي 1 مشات بقات شنو بقات ا شابو بريم وبقات هنا اكس بريم y شنو هي ا شابو بريم اكس بريم ترانسبوزي ديال ا شابو ترانسبوزي ديال اكس هي اكس ا شابو الكل بريم يعني اكس ا شابو كله ترانسبوزي اذا ترانسبوزي ديال الجداء هو ا شابو بريم اكس بريم شتيها هي العكس ديالها هي اكس ا شابو الكل بريم فوا y وشنو هي اكس ا شابو هي y شابو اذا هي y شابو غادي ندير البريم يعني ترانسبوزي ديالها فوا y هنا بينت بان y شابو بريم y شابو هي y شابو بريم y شتيها دونك وهذه هي لا سون كاري اكسبليكي اذا لا سون كاري اكسبليكي هي y شابو بريم y شابو هي لا سون كاري اكسبليكي هذه العلاقه الاولى انا بينتها العلاقه الثانيه اللي نبين واش فعلا لا سون y شابو اي كتساوي لا سون ديال y اي اذا باش نبينها شنو غادي ندير اذا نبين واش فعلا لا سون ديال y شابو اي هي لا سون ديال y اي اذا باش نبينها نطلق من هذه اذا غادي نجي غادي ندير اون لا سوم y شابو اي est égal هي لا سوم هذه a0 شابو بلس a شابو x ai بلس a2 شابو x2 i بلس ap شابو xpi دونك انا كنقسم لي زاسوم يعني كندير هي لا سوم a0 شابو بلس لا سوم a شابو x ai بلس لا سوم ap شابو xpi ياك هكا قسمت غير لي زاسوم اذا est égal هذه a0 شابو بلس n فوا كتعاود n مره هي n فوا a0 شابو بلس a شابو تخرج على لا سوم تبقى لا سوم x ai وشنو هي لا سوم x هي n x بار لا سوم x ai يعني n x a بار راني ديجا قلت لكم لا سوم x ai في الريغريسيون لينيير سامبل هي n x بار هنا عندي بليزيور يعني غندير n x a بار بلس ap شابو نخرجها على لا سوم ولا سوم xpi هي n xp بار هي n xp بار دونك مزيان اذا شنو غادي ندير هنايا ديجا a0 ديجا هنايا a0 شابو اذا a0 شابو ديجا انا قلت لكم هي y بار اذا هنايا كنجي بعدا كنعمل كنعمل هنا بان فاكتور هنا كنجي كندير a0 شابو بلس a شابو x a بار بلس ap شابو xp بار
دونك هنا عملت غير بان. وشنو هي ا0 شابو بلس ا شابو اكس ا بار بلس ا بي شابو اكس بي بار؟ ديجا قلت لكم هي ايغريك بار، وانا عطيتها لكم ديجا ديك العجز، قلت لكم غنعطيها لكم دابا ومن بعد عطيتها لكم في داك الفيديو. قلت لكم الا كانت ا0 شابو هي ايغريك بار موا ا شابو اكس بار، وانا عندي بليزيور بونط، فشنو هي ايغريك بار؟ هي ا0 شابو بلس ا شابو اكس ا بار بلس ا بي شابو اكس بي بار. غادي عطيتها لكم، هذه هي ايغريك بار. اذا اتيغال هي ان وهذه هي ايغريك بار. اذا راني عطيتها لكم ديجا، يعني كل حاجه عطيتها لكم الا كنعوضوها دابا، يعني اي حاجه عطيتها لكم الا راها مهمه، كنبقى نلعب غير بالعلاقات والتعويض. وان ايغريك بار شنو هي؟ هي لا سوم ايغريك اي، هي لا سوم ايغريك اي. راني عطيتها لكم في الريغريسيون لينيير سامبل. اذا انا بينت بان فعلا لا سوم ايغريك شابو اي هي لا سوم ايغريك اي. و كاينه علاقه اخرى يمكن نبينها بها. انا ديجا قلت لكم يعني لا سوم او اي في الريغريسيون لينيير سامبل راه مرتبط. قلت لكم لا سوم او اي ايتيغال زيرو، خرجت منها بان لا سوم ايغريك اي هي لا سوم ايغريك شابو اي، يعني خرجت منها بان ايغريك بار هي ايغريك شابو بار. دابا غادي نعكس، انطلق من هذه باش نلقى هذه. اذا الا قلنا بان ايغريك بار هي ايغريك شابو بار، ديجا انا عندي ايغريك بار هي ايغريك شابو بار، فشنو غتكون عندي؟ شنو هي ايغريك بار؟ هي لا سوم ايغريك اي سور ان. وشنو هي ايغريك شابو بار؟ يعني غير ايغريك كندير لها شابو، هي لا سوم ايغريك شابو اي سور ان. اذا كندير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، يعني هذه في هذه، اي لا سوم ايغريك اي كتساوي ان لا سوم ايغريك شابو اي. اذا هنا نقسم على ان، غتولي هي ان على ان لا سوم ايغريك اي هي لا سوم ايغريك شابو اي، يعني ان على ان مشات، يعني بقات لا سوم ايغريك اي هي لا سوم ايغريك شابو اي. يعني هنا فقط انطلقنا من هذه العلاقه اللي عطيتها لكم في السامبل، ايغريك بار هي ايغريك شابو بار، وعوضت درت جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، لقيت فعلا بان لا سوم ايغريك اي هي لا سوم ايغريك شابو اي. دابا غادي نعوض في لا سوم او اي ونقول لك فعلا راها كتساوي زيرو. اذا لا سوم او اي هي لا سوم ايغريك اي موا ايغريك شابو اي هي لا سوم ايغريك اي موا لا سوم ايغريك شابو اي، سافي دير عندي البوسيبيليتي انني نقسم لي زاسوم. اذا انا ديجا قلت لكم بان لا سوم ايغريك اي هي لا سوم ايغريك شابو اي. اذا نعوضها هنا بلا سوم ايغريك شابو اي، هادي نخليها لا سوم ايغريك شابو اي. لاحظتيها هادي ناقص هادي هي صفر، وهادي شنو قلنا هي ان ايغريك شابو بار ناقص، وهادي هي ان ايغريك شابو بار. ان ايغريك شابو بار ناقص ان ايغريك شابو بار هي صفر. اذا لقيت فعلا بان لا سوم او اي كتساوي صفر. يعني فقط اللي كندير وهو انني كنقلب بلي فورمول، ما كندير والو، كانني كنعوض وكنلعب بلي فورمول اللي ديجا عطيت لكم في الريغريسيون لينيير مولتيبل، وكذلك حتى اللي عطيت لكم في الريغريسيون لينيير سامبل. فبهذا نكون نهيت لي ديمونستراسيون ديال الريغريسيون لينيير مولتيبل. هادو هما المسائل اللي يمكن لكم تعرفوهم، وانا الا كنت عطيتكم لي ديمونستراسيون فعطيتهم لكم غير باش تعرفوا التعامل مع ليكزارسيس، يعني اي اكزارسيس تعطى تعرفوا التعاملوا معاه، وتعرفوا اي فورمول منين جات، وتعرفوا توظفوا دوك العلاقات في لي زيكزارسيس. ما تكونوش غير حافظين العلاقات وصافي، بل كل علاقه تكونوا عارفينها منين جات وعلاش وكيفاش. هذا هو الهدف ديالي، وكذلك كيتعطاو في الكيسيون دو كور مهمين بزاف. وبهذا نكون ساليت لي ديمونستراسيون، بقى لي غير لي زيكزارسيس دابليكاسيون نكون ساليت لي شابيتر كاملين، ويبقى لي بارتي دي ديفينيسيون غنعطيكم لي ديفينيسيون اللي كيتعطاو في ليكزام، ونكون ساليت الكور كامل. فالله يعطيكم الصحه. الحاجه اللي غادي نقول لكم وهو شوفوا لي فيديو كاملين، ما تزقلوا حتى واحد حيت كلشي مهم. الا ما شفتوش شابيتر واحد الريغريسيون لينيير سامبل لي فورمول اللي عطيتكم ما تعرفوش لي ديمونستراسيون، يعني غادي يجيوكم شويه صعاب. الا كنتو عارفين العلاقات مسبقا يعني يسهل عليكم تعرفوا لي ديمونستراسيون. الا ما كنتوش عارفين عاوتاني العلاقات ديال الريغريسيون لينيير مولتيبل لي ديمونستراسيون يجيوكم شويه صعاب، ما تعرفوش تفكوهم مزيان، يعني حاجه مرتبطه مع حاجه. حاولوا تشوفوا كل شيء باش تفهموا الكور كامل، ومن بعد منين تشوفوا لي فورمول وتشوفوا لي ديمونستراسيون عاد ديك الساعه تخدموا معايا لي زيكزارسيس اللي عطيتكم في الشين. ومنين تخدموا معايا لي زيكزارسيس بطبيعه الحال خدموا لي تيدي حتى هما، علاش لا؟ باش تزيدوا يعني تفهموا مزيان وتضبطوا تعرفوا راسكم انكم فاهمين 100%. دونك ما بقى لي الا ندير لكم لي زيكزارسيس في شي 3 فيديو بلس واحد الفيديو ندير لكم التعريف نعطيهم لكم اللي غتحفظوهم، ونكون ساليت الكور ديال ليكونوميتري. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو اللي كندير، وشكرا على التتبع ديالكم.